اللهم احقن دماء المسلمين في فلسطين، اللهم احقن دماء المسلمين في فلسطين، اللهم احفظ عليهم اعراضهم، اللهم احفظ عليهم ابدانهم وابشارهم، اللهم احفظ عليهم ديارهم وارضهم، اللهم احفظ عليهم دينهم وعقيدتهم، اللهم احفظ المسلمين يا رب العالمين في فلسطين، وانزل نقمتك التي لا ترد عن القوم الكافرين على يهود المجرمين ومن مالاهم يا رب العالمين، وردنا جميعا الى الدين ردا جميلا. اللهم رد جميع الحزبيين الى الكتاب والسنه بفهم سلف الأمة ردا جميلا. اللهم رد جميع أهل القبلة إلى دينك الحق الذي جاء به نبيك الحق ردا جميلا. اللهم رد جميع المسلمين من الحزبيين والمبتدعين إلى نهج نبيك الأمين ردا جميلا. واجمع قلوبهم وإخوانهم من الموحدين المتبعين على نهج النبي الأمين، اجمع قلوبهم جميعا يا رب العالمين على قلب رجل واحد، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم.